لنجعل الأفق البعيد وجهتنا. عبره وحيث البعيد جداً سنسافر معاً. سنسير ونستكشف سحر نور نهار اليوم وغموض ظلال ماضي الأمس. نتلمس تاريخ الأزمان لنقرأ تاريخ المستقبل القادم، لنحتفل بما هو عزيز على قلوبنا، ولنقدس ما يجعل إنسانيتنا تتلألأ، لنكتشف أساطير وأعاجيب العالم أينما كانت تختبئ. نرى تفاصيل ألوانها، نشعر بها تنبض، لتصطادنا الرؤى وليصبح كل ما قد نتخيله حقيقة. ها أنا المسافر، وتخطو أقدامي اليوم في عالم جديد. مرحبا بكم في مدينة الهواء العليل، مدينة تختصر نمط الحياة الأوروبي ونمط المعمار الفرنسي، يلقبونها باريس أمريكا اللاتينية. مرحبا بكم في العاصمة الأرجنتينية، مرحبا بكم في بوينوس آيرس. بوينوس آيرس أكبر مدن الأرجنتين وثالث أكبر تجمع سكني في أمريكا اللاتينية. يزيد عدد سكانها عن 15 مليون نسمة، أي تضم ثلث سكان البلاد. وعلى خلاف دول أمريكا اللاتينية الأخرى تطغى عليها الثقافة الأوروبية ونمط الحياة الغربي. هذا هو إذن ميدان مايو أو ماشو كما يطلق عليه الأرجنتينيون، وهو الميدان الذي يعبر عن تاريخ الأرجنتين بما فيه من هزائم وانتصارات. من الساحة يمكنك مشاهدة كابلدو، وهو أول مبنى حكومي أنشئ في المدينة سنة 1850، وكذلك كاتدرائية متروبوليتان وكثير من المباني التاريخية. جميعنا يعرف البيت الأبيض مقر إقامة الرئيس الأمريكي، ولكن هنا في الأرجنتين الرئيس يسكن في القصر الوردي. هذا اللون له قصة سياسية سنحكيها لكم. يعود هذا المبنى ذو الطابع الإيطالي والفرنسي إلى القرن ال19، وهو مقر سكن رئيس الجمهورية. طلب الفيدراليون أن يطلى باللون الأحمر، في حين أصر الاتحاديون على أن يكون أبيض، وإرضاء للطرفين تم مزج اللونين معا، فكانت النتيجة لونا توافقيا وهو اللون الوردي. العصر الذهبي لبوينوس آيرس كان بين الفترة الممتدة من ثمانينيات القرن ال19 إلى أربعينيات القرن العشرين. أنشئت خلالها مبان عامة فخمة تجمع بين الطرز المعمارية التي كانت سائدة في أوروبا.
وأصبحت في ذلك الوقت من أجمل المدن العصرية والمركز الثقافي لأمريكا اللاتينية. This is the central square of the city. It's called Plaza de Mayo because of the name of a revolution that took place in 1810, and it is the political heart of the country. During the coup d'etat of 1976, there was an enormous political persecution, and 30,000 people were persecuted, tortured, and killed. This organization was mostly formed by mothers of these people that were disappearing. So they chose this as a symbol. It's supposed to be a headscarf around the face of a woman. And you can see that it is repeated many, many times all around the monument, precisely because what they did was walk in circles as a discreet protest, because, well, their fight is actually not over yet. بدأت الحرب سنة 1976 حيث أجبر النظام الدكتاتوري السكان على قتال اليساريين والمعارضين، وعندما انتهت هذه الحرب كان عدد الضحايا قد وصل إلى 30,000. معظمهم اختفوا قسرياً ولم يعرف مصيرهم حتى اليوم. تحتل كاتدرائية متروبوليتان موقعاً مميزاً في ساحة مايو يرجع تاريخها إلى القرن السادس عشر. تزهو هذه الكنيسة الكاثوليكية بتصاميم داخلية أنيقة على طراز عصري النهضة والباروك، وتتزين بالعديد من الأعمال الفنية الهامة، وتضم ضريح أحد أعظم الأبطال الثوريين في الأرجنتين، وهو الجنرال خوسيه دي سان مارتين. أدرك سان مارتن ضرورة توحيد الثوار في أمريكا اللاتينية، فقاد ثورة شعبية عارمة طردت الإسبان من الأرجنتين والبيرو وتشيلي. الأرجنتينيون مولعون بالعمل وبالكلاب أيضاً، لذلك من ليس لديه الوقت الكافي يدفع بكلابه إلى باسيبيروس أو منزه الكلاب الذي تبدو عليه علامات الإرهاق، وهو يقود مجموعات كبيرة منها قد تصل إلى 20.
خلال وجودنا في بوينوس آيرس أعاقت تنقلاتنا مظاهرات شبه يومية حاشدة احتجاجاً على خطة تقشفية طرحت للتصويت في الكونغرس تقضي الخطة بتخفيض الرواتب وإلغاء بعض المزايا التي يحصل عليها العمال. شعوب أمريكا اللاتينية شعوب حرة تأخذ رأيها إلى الشارع بشكل واضح ومسموع وسلمي. باتت هذه المظاهرات الاحتجاجية متكررة منذ عقدين بسبب أزمة اقتصادية خانقة. فرغم أن الأرجنتين بلد غني بالموارد فإنه يغرق في الديون الخارجية ما ينعكس سلباً على حياة الناس. الشكل البراق والأنيق لبوينوس آيرس يخفي خلفه العديد من جيوب الفقر المنتشرة في محيط المدينة، وهي أحياء تثير مخاوف السكان إذ يتزايد باضطراد أعداد قاطنيها من الفقراء والمهمشين والخارجين عن القانون. هذه هي دلتا تيغري، أكبر دلتا في العالم، تبلغ مساحتها 14,000 كيلومتر مربع. معظم غذاء الأرجنتين يأتي من هذه المنطقة التي سنحاول استكشافها بقارب الكياك الصغير هذا. كلمة تيغري بالإسبانية تعني نمور، حيث كانت النمور تعيش وتتجول هنا قبل أن تصبح منطقة زراعية في منتصف القرن التاسع عشر. تبعد دلتا تيغري 45 دقيقة عن العاصمة، وقد تشكلت المنطقة بسبب تفرعات نهر باران العريضة والمتشابكة، وبين تلك التفرعات توجد جزر صغيرة شيدت عليها منازل لأثرياء بوينوس آيرس، وتعتبر منطقة سياحية بارزة على مستوى الأمريكيتين لهواة التجديف والاستكشاف والمتعة. تتميز المنطقة بغاباتها وأراضيها الزراعية وهوائها النقي، ويذكر أنه عندما انتشر وباء الحمى الصفراء في القرن التاسع عشر لجأ الناس لتيغري باعتبارها أفضل مأوى صحي في محيط بوينوس آيرس. بني هذا المبنى قبل 100 عام ليكون نادياً رياضياً وترفيهياً للأثرياء فقط، وقد اعتبر رمزاً للفخامة والرقي بمقاييس ذلك العصر. تعالوا لنستكشفه سوياً.
شيد المبنى بإطلالته على نهر لوغان على الطراز الكلاسيكي الحديث في نهاية القرن ال19. أعمدة وأقواس وشرفات، أما الزخارف فقد استمدت أشكالها من سعف النخيل وأكاليل الزهور وأوراق الغار التي ترمز للأمجاد. أما من الداخل فتجد القاعات الفسيحة ذات المرايا والنوافذ الواسعة، رخام للأدراج، خشب البلوط للأرضيات، البرونز والكريستال للثريات، وماء الذهب للزخارف التي تزين الجدران. أصبح المبنى مقر متحف تيغري للفنون في نهاية التسعينيات، ويعرف اختصاراً بمات. يحتوي على مجموعة رائعة من فنون الرسم والنحت لأهم الفنانين الأرجنتينيين في القرن ال19 والقرن العشرين. الهدف من تأسيس المتحف هو جمع الأعمال الفنية التي تعكس الطبيعة الخلابة لمنطقة تيغري وحياة الناس في هذه المنطقة الجميلة. تنقل لك الأعمال الفنية التفاصيل الرائعة للحياة اليومية في منطقة الدلتا. I see a lot of waffles. I want the big waffle with dolce de leche. Okay, you can choose any one of these one and 3 different kind of fruit. Oh, that's amazing. Muchas gracias. Gracias. Thank you. Thank you. Thank you very much. إذن هذا هو الوافل الطازج الذي يطبخ هنا في هذا المطعم، وهذه هي الفواكه التي تصدر من هذه المناطق، منطقة الدلتا في الأرجنتين. قوي حساس وصبور، يعرفون لغته ويقدرون صداقته. إن لم تجده في البراري تراه برفقة رعاة البقر، أو إن سنحت لك الفرصة تلتقيه في ملاعب البولو. Hey. Hey. Hatem, how are you? Robin. Robin, how are you, man? Bien. Good to see you. Bien. Thank you for having us. Por favor, gracias por venir. You're doing asada. Un asado, Asado. argentino. Hay que cortar. Yeah, do you want me to try? Sí, yes. A lot of fat. Huh? Sal. Parrilla. En argentino, costilla. Y con esto la intensidad de calor que le queremos dar.
هذه هي الطريقة التقليدية في الشواء في الأرجنتين، يسمونها أسادو وتعني بالإسبانية الشواء. يقومون بشيء الطعام على الحطب، تجميع هذا الحطب بطريقة ملفتة جدا كما تشاهدون، ويطهونه على نار هادئة تماما حتى يحتفظ بليونته وطعمه المميز. طريقة الطهي هذه ابتكرها رعاة البقر الأرجنتينيين في القرن ال19. طريقة بسيطة جدا، لحم طازج يطهى على نار هادئة والقليل من الملح. الشواء شائع في حوض البحر المتوسط ومناطق أخرى من العالم، لكن الأرجنتينيين يتفاخرون بأن لديهم طريقتهم الخاصة. يقولون إن الأسادو ككل شيء آخر في الحياة، حتى يكون لذيذاً عليك أن تنجزه بصبر وشغف ومحبة. Hey, Hazem. James, How are you? How are you doing? Nice to meet you, James. Good. What are we doing now? What we're going to do first, we're going to get you kitted up to play some polo. So, Okay. most important thing, let's try a helmet. Helmet. So we can choose our teams. Black it is. Now chaps, we're going to use these to protect your legs from the stirrups, okay? Cool. The most important bit, your mallet. To hold your mallet, you put your right hand to the sky, your thumb into the loop, and number always to the sky. Yeah. Perfect. I'll grab mine. Yeah. Let's go play. Let's go. Okay, so when we come to a ball, Yeah. we just drop the stick down, swing it back, and swing it through. Cool. Okay? Keep going, keep going. Go to the goal. Good. رياضة البولو هي الرياضة الثانية الشعبية في الأرجنتين بعد كرة القدم، وهي من الرياضات التي تتطلب مهارة في ركوب الخيل ومهارة في اللعبة ذاتها. إذا كنت مبتدئا مثلي فقد تحظى بشرف المحاولة. Go! رغم أن البولو نشأت كرياضة أرستقراطية، ممارسوها من الأثرياء وجمهورها عادة من النخبة، فهي في الأرجنتين رياضة جماهيرية، والبطولات المحلية تشهد احتشاداً كبيراً في الملاعب، ويحفل تاريخ الأرجنتين بالميداليات والمراكز الأولى في البطولات الدولية.